السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بصحة كويسة واحسن حال. وصلتني السماعة دي وفيها مشكلة الا وهي انكسار سن كابل الصوت بداخل مدخل الصوت في السماعة. فحبيت ان انا اعمل فيديو احل معكم المشكلة دي، لان هي بتواجه ناس كتير، خاصة وان المشكلة دي ممكن تحصل معاك في السماعة، او ممكن ينكسر الكابل ده في جاكات التلفزيون او في اي مكان لتركيب جاكات الصوت او جاكات الفيديو. تابع معنا الفيديو ده حتى النهاية. اول حاجة بنعملها اننا بنفك الست مسامير او مجموعة المسامير اللي هي بتبقى ماسكة الجزء الخاص بالصوت. بعد كده بنسحب الجزء الخاص بالصوت بالشكل اللي قدام حضرتك. هنلاحظ الجاكات دي ظاهرة من جوه. طبعا الجاك الابيض والجاك الاحمر دول خاصين بالصوت، والجاك الاصفر ده خاص بتركيب سماعة تانية. وفي بالنسبة للكلام ده بيكون الجاك الاصفر خاص بالفيديو بالنسبة للتلفزيون. كل اللي احنا هنعمله اننا هنجيب آلة حادة او مسمار او سن ابرة، او زي ما انا استخدمت بالظبط سن حقنة بالشكل اللي قدام حضرتك. وبعد كده بنبدأ نضغط على السن اللي اتكسر او السن المكسور من الداخل علشان يخرج، وهي دي الطريقة السهلة او اسهل طريقة وابسط طريقة لحل المشكلة. هنبدأ نخرج السن زي ما انت شايف بالشكل اللي قدام حضرتك، وبكده اقدر اركب الكابل الخاص بالصوت الجديد في السماعة. لكن في البداية ما كانش ينفع ان انا اركب الكابل الخاص بالسماعة. بعد كده اقفل السماعة بالمسامير الخاصة بها وارجع اركب الكابل. طبعا ممكن اجرب ان انا اركب الكابل قبل ما اقفل الكلام ده عشان اتاكد ان الدنيا تمام. زي ما انت شايف بالظبط كده السماعة ركبت وكله تمام. في نهاية الفيديو ده اتمنى الفيديو ده يكون عجبكم، واتمنى الناس تشارك الفيديو ده مع اصدقائها حتى تعم الفائدة على الجميع. ما تنساش تدعم القناة بلايك، ولو عجبك اي فيديو او اي فكرة حبيت اننا نشاركها على القناة يا ريت تسيبها لنا في تعليق اسفل الفيديو. شكرا لحضراتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.